لالتي مولاتي الزاز اللوز، الحبيبة ديالي، مرحبا والف مرحبا، عزيزه وغاليه. انت ديما انت كندير لك القليبات في commentaire ات ديالك. Donc l'offre spéciale راه تلونسات عندكم في le site. الناس اللي intéressés ب les commandes في le site وباغيين يدوزوهم، العرض واضح، شرحت لكم كامل de A à Z. Donc الا شريتي واحد، ها هي الملاحظة هنايا، الناس اللي غيسولوا فين كاتبينها، ها هي: اي موديل فوق من 400 درهم كتنقص لكم 100 درهم، صافي. وإلا شريتو الاول بالثمن ديالو الاصلي، الثاني ناقص 50%. مثلا هاد الصنيديله عجباتني وانا كنلبس 38، انا كنكليكي على 38، c'est bon. بلاتي نسوبريمي هادشي باش ما يتلفكمش. انا كنلبس 38، كنخرج، ما كنعمرش ال panier، كنعمر la commande ديالي. لا عجبني هاد ال mocassin هذا في la pointure 37 مثلا، اختي كتلبس 37 وبغيت نتشارك انا وياها وناخذوه مثلا، ها شحال كدوز ليكم؟ 490 كتخلصيها، وال moins cher اللي هو 385 كتنقص فيه 50%، donc بحال كيتحسب لك ب 193 درهم، total 683 درهم. Ça marche؟ بحال ما هكا الحبيبة ديالي. مثلا الاخت كتبات لي هنا في ال commentaire: عجبني الموديل 450 درهم. واخا، انا نقلب على شي موديل الثمن ديالو 450 درهم. مثلا هاد الصنيديله هادي، لا مثلا طيح لك في الموديل اللي انت باغا تسولي عليه باش مثلا هانتي هادي 450 درهم 38، كنضغطوا عليها، ياك؟ الصنيديله الاخرى اللي غتزيدي، مثلا عجباتك Hermès، Hermès بغيتي حتى هي 38، كتخلصي هادي ب 450 وديال 400 درهم كتنقص لك فيها 50%، وها ال total. صافي الحبيبة ديالي.